Salam alaikum, marhaba bikoum les étudiants de la fac FSR et bien sûr les autres facultés bien sûr à distance. Alors, بالنسبة la fac FSR ou la FSK, la fac des sciences de Rabat ou la fac des sciences Kinitra, on a lancé les inscriptions au cours de soutien avec un staff qui est très expérimenté. Le but d'Iana, les étudiants ils sont bien formés ou ils ont des mentions pour qu'ils les concours post-doc, à savoir les MIL, le HTP, l'NCAS, l'ENSAM, l'ENSA, etc. Alors pour cela, je vous laisse avec un échantillon d'un cours de la mécanique du point. Bien évidemment, il y a un staff qui connaît la mécanique du point, plus d'autres modules, à savoir l'analyse, algèbre, etc. Donc voici l'échantillon partagé avec vous. Alors voilà, nous avons quatre اللي غادي نشوفهم cartésien, cylindrique, polaire, sphérique. Alors هنا عندنا x, عندنا y, عندنا z, voilà. هنا عندنا un point donné m. إذا أول حاجة غادي نشوفوا أنا وياكم كيفاش شنو خصنا نكونوا عارفين لي زاليمون في الكارتيزيان. Alors كما كتشوفوا هنا درنا une projection ديال m على le plan OX OY, c'est clair. Donc parallèle avec y كعطينا x et parallèle avec x كعطينا y. خلاص هنايا l'hypoténuse الباراليل ديالو كعطينا z. إذا نقدروا نيماجينيو هذا لو تروك هذا comme étant une porte. Voilà بحال شي باب comme étant une porte. Voilà. إذا في الكارتيزيان شنو خصني نكون عارف في الكارتيزيان؟ خصني نكون عارف لا باز دونك سي او اكس او واي او زد هذه اول حاجه. خصني نكون عارف لي كوردوني كارتيزيان شنو هما لي كوردوني يعني غابيدمون اكس واي زد. خصني نكون عارف لو فيكتور بوزيسيون اللي هو اكس او اكس بلس او واي بلس زد او زد. خصني نكون عارف لو ديبلاسمون اليمونتير اللي هو دي اكس او اكس بلس دي واي او واي بلس دي زد او زد. خصني نكون عارف لا فيتاس اللي هي دي او ام sur dt et dans ce cas كتولي هي dx sur dt suivant ex bien évidemment plus dy sur dt suivant ey plus dz sur dt suivant ez. هادو من بعد كنطيهم انا وياكم هما شكون هما x بوين هذا هو y بوين وهذا هو z بوين. من بعد خصنا نكونوا عارفين شنو لاكسيليراسيون اللي هي لا ديريفي ديالاش ديال لا فيتاس سور دي تي اللي هي شنو اللي هي x 2 بوين سويفون x بلس y 2 بوين سويفون y بلس z 2 بوين سويفون z. هنا الدراري كيتصحاب لهم واقيلا غادي يحسبوا شي حاجه اللي هي ماجي كبيره. باغ كونطخ يقدر مثلا هو x دو تي يعطيك مثلا في الامتحان هي تي كاري بلس 1 كونطون دي x بوين بحال كدير لا ديريفي ديال تي او كاري سي جوج تي ديريفي 2 بوين هي شحال هي جوج يعني سي با اون غران شوز اللي غادي نقولوا زعما راه صعيبه دونك راه داكشي ساهل. الوغ هاد لي زاليمون غادي نشوفوهم في السيلندريك في البولير وفي السفيريك. Alors بالنسبه للكارتيزيان سي تو سكيل فو سافوار الوغ دابا غندوزو لياش السيلندر غنتخيلو هذا كوم ايطون اون بورت واحد الباب كدور داكور واحد الباب كدور شحال كدور هاد الباب هادي كدور بواحد لونغل في بارابور لاكس دي زيكس. هاد الباب بيان سور الباب ملي غيدور غادي كريي لي ان سيلندر داكشي علاش كنسميوه شنو سيلندريك. الوغ من هنا لهنا سي غو الغايون حيت اي سيلندر عنده غايون بيان سور هاد لاكس الغايون شنو عنده بيان سور واحد لو فيكتور يونيتير اللي هو اورو والعمودي على الباب راه بيان سور ديال لونغل في ها هو في نفس لا ديريكسيون دونك هذا كنسميوه الاو في. وهنا غنوضح واحد المساله غو دايره بحال هكا في دايره بحال هكا باش ما تلفوش. وهذاك الاو زد اللي عندنا غنديروا ليه ديبلاسمون يعني غنترونسلاطيو لهاد الجهه وفي هذه الحاله هذا هو لو او زد ديالي. هنا تنكونوا صاوبنا انا وياكم شنو سكون ابل لا باز سيلندريك دونك اون باز كي بيان سور كي دايره موبيل كتحرك. اذا نفس البلان نفس الفيلم دونك هنا عاوتاني عندنا من او حتى الان فوالا ها هو لو فيكتور او ام. الا لاحظتوا معايا مزيان لو فيكتور او ام راه جا في الباب جا في لابورت شو يعني او ام هي شكون او ام هي من او حتى لهنا دونك الا بغينا غير نديروها باش نجوستيفيوها او ام هي من او حتى لهاد البوين صافي دير هو غو مع من غادي مع اورو بلس من هنا لهنا شكون هو هذا سي لو زد غادي مع او زد فوالا. اذا الله يرضي عليكم دابا غنحاولوا نشوفوا لي زاليمون ديال السيلندريك. شنو هما لي زاليمون؟ اول حاجه لا باز سي اورو او في او زد. اذا باش كيتميز السيلندريك عنده جوج ديالاش ديال لي ترانسلاسيون وعنده روتاسيون وحده. هذا فيه كل لي ترانسلاسيون و سي لا باز فيكس بيان سور.
هنا غادي نقول لك سي لا باز سيلندريك. بالنسبه لي كوردوني ام عنده لو غايون رو عنده في وعنده زد. بالنسبه لو فيكتور بوزيسيون او ام عنده رو اورو زائد شكون زد او زد. نردوا البال لي روتاسيون ne sont pas comptées, on compte juste les déplacements. Ça marche. دي او ام يعني bien sûr راه كنديمونطريوها donc c'est دي رو voilà euro bien évidemment. Voilà, euro plus rho défi EFI plus DZ EZ. وهنا خصنا نكونوا عارفين هاد المسائل هذا. حاجه اخرى باش نوضحها مزيان، ملي كتكون كديريفي اورو ها هي عقل عليها، ملي كديريفي اورو كدير هي ديفي EFI. سي ديفي EFI. Ça veut dire كنمشيو في لو سونس تريغو بلس. ولكن ملي كديريفي EFI ملي كديريفي EFI كترجع للور، ça veut dire هي موان شكون؟ موان ديفي اورو. هنا vous êtes pas censé انكم ديمونطريو هادو، mais il faut les appliquer directement. هادو كنجبدو منهم جوج ديال الحالات، دونك كنجبدو منهم الا بغى منا الاستاذ الديريفي ديال ديال اورو بارابور ديفي، ف دي اورو بارابور ديفي هي شكون؟ هي EFI. الا بغى منا الديريفي ديال EFI سور ديفي هي شكون؟ هي موان اورو. الا بغى منا الديريفي ديال اورو سور دي تي كتولي هي ديفي سور دي تي. Ça veut dire quoi? C'est phi point EFI. وإلا بغى مني شنو دي إفي سور دي تي ça veut dire هي موان ديفي سور دي تي اللي هي موان في بوان سويفون كوا سويفون اورو. دونك هادو ا روتونيغ. صافي دونك الا عقلت غير على هادو عندي جوج الحالات، سوا كنهبط ديفي لتحت ça veut dire بين ديريفي بارابور ديفي، ولا تندير دي دو اورو سور دي تي، وهنا كندير ديفي سور دي تي كتولي في بوان وهنا موان في بوان اورو. هنا ملي كنديروا لا ديريفي كتجيك دي رو اورو زائد رو دي اورو، ودي اورو باش كنعوضوها هي بالديفي EFI باش تفهموا علاش جبناها درنا هنا الديفي EFI. Alors, deux la vitesse rapidement. Donc, c'est quoi la vitesse? Je fais juste un résumé. Donc, le cours détaillé, déjà. Donc, DOM sur DT, il y a 0 sur DT, et il y a rho point suivant euro, plus rho phi point suivant EFI, plus Z point suivant quoi? Suivant EZ. Alors, l'accélération, c'est quoi l'accélération? Donc, bien sûr, c'est la dérivée de la vitesse par rapport à dt. Quand on dit le dérivé directement, donc, il y a rho 2 points suivant euro, etc. Donc, il y a rho 2 points moins rho phi point carré suivant euro, plus, bien sûr, il y a rho point phi point plus rho phi 2 points suivant EFI plus Z2 points suivant EZ. C'est clair, donc voilà l'accélération qu'il faut retenir bien sûr, mais ماشي غتشد انت كتحفظها بحال التلاوه، bien sûr كتحط الريزومي قدامك كتبقى دير لابليكاسيون ديريكت. هو تيكون ديجا عطيك غو دو تي، عطيك في دو تي، عطيك كلشي، انت كتجي كدير غير لا ديريفي. اي bien sûr ا فورس لا براتيك راك كنموريزيوها. الوغ بالنسبه للبولير، البولير هو السيلندريك، سي اكزاكتومون سيلندريك فوالا سون زد، فوالا سون او زد. صافي هذا هو اللي خصك تفهم. يعني الا بغينا نديرو انا وياكم السيلندريك البولير سهله. البولير كتكون عندنا البوان فين مكتوبه البوان، يعني كيكون عندنا غير دو ديمونسيون، ها هو اكس ايكغيك، وهنا كتكون عندنا بيان سور الاورو ديالنا وهنا الاوفي. سا فو دير زد ايكال زيرو. في كنخدمو غير في اكس و ايكغيك، يعني في هذا لو بلون هذا زد ما كنتسوقوش ليه، يعني فيما بانتك زد حيدها. دونك رابيدمون سي كوا لا باز؟ سي اورو اوفي. C'est quoi les coordonnées? M هي رو في. C'est quoi le OM? حيد زد ما كايناش، سي رو اورو باش ما تبقاش تسمي راسك خصك تحفظ حتى البولير. دي او ام سي كوا دي او ام؟ هي دي رو اورو بلس رو دي في EFI. C'est quoi la vitesse? هي دي او ام sur dt donc c'est rho point euro plus rho phi point EFI. C'est quoi l'accélération? Il y a rho 2 points moins rho phi point carré suivant euro plus juge rho point phi point plus rho phi 2 points suivant EFI. Voilà le polaire. Alors, غندوزو دابا داياش للسفيريك. حاجه اخرى باش نوضحها سي كو هنايا في البولير الله يرضي عليكم اون بو نوتي مثلا دي زيكزيرسيس، نقدروا نوتيو غو هي شكون هي ار، ونقدروا نوتيو في هي تيتا. صافي هادو سون جوست دي نوتاسيون. Ça marche donc le principe c'est le même. إلا نوطاها مثلا R وهذه تيتا غادي تولي عندك هنايا دي ار، هنا غتولي دي تيتا، هنا غتولي ار بوين، هنا غتولي ار تيتا بوين. فوالا بور سفيريك. سفيريك دابا سي اوتر شوز. الوغ بالنسبه للسفيريك، سفيريك كنهضروا على اش؟ كنهضروا على او ام. فوالا هاد او ام عنده غايون ار، بيان سور هاد الغايون كيدور بشحال؟ كيدور بتيتا. ديجا هاد لو غايون شنو عنده؟ عنده او ار، وهاد لونغل تيتا شنو عنده؟ عنده الاو تيتا.
فوالا وهذا سي لو بوين ام ديالنا. هذاك الاوفي كنطلعوه الفوق كنديروا ترانسلاسيون كنلقاو داير بحال هكا داك الاوفي. فوالا وهنا كنطيحوا في سكون ابيل اون باز كي دايره اون باز سفيريك. دونك سفيريك دايره بحال هكا فوالا. دونك سي لو غايون هو اللي كيدور بهاد الزاويه بهاد لونغل هذه اللي هي تيتا. هو كيهبط تيتا وكيدور بفي باش كيكري لنا سكون ابيل اون سفير. اذا فينالمون غادي نديروا نفس البرانسيب. دابا انا كندير لك غير سكيل فو غوتونيغ من السيلندريك. هنا راه جامع جوج، جامع سيستيم دو كوردوني وجامع سينيماتيك. اذا رابيدمون الله يرضي عليكم غادي نشوفوا شنو هي لا باز فيت. الوغ لا باز عندنا هنايا دونك عندنا لا باز سفيريك بيان سور عندنا لو او ار et le E θ et le E phi, c'est la base sphérique. عندنا les coordonnées ديال M اللي هما R θ phi. عندنا le vecteur شنو déplacement اللي هو OM اللي هي R غاديه مع ER. لاحظوا معايا مزيان بلي ان θ و phi ما كنديروهمش، يعني لي فاريابل دو روتاسيون ما كنديروهمش. عندنا لو دي او ام. سي كوا لو دي او ام باش نجيبها لك ساهله وما تمحنش بزاف. الدي او ام دايره بحال ديال السيلندريك تقريبا بحال شي الدي او ام هي هذه هزا كوبي كولي. بدل غير غو باغ وبدل في بتيتا صافي. بدل غو باش باغ وبدل في بتيتا. شحال غتولي؟ غتولي دي ار ها هي سويفون او ار بلس ار دي تيتا سويفون او تا. اللي غادي تزاد لك جديده هي شكون؟ هي هذه غادي تولي هي ار فوالا سون تيتا فوالا دي في او في. الوغ كاين ديبلاسمون قلنا هو هذا وكاين لا فيتاس. سي كوا لا فيتاس؟ هي دي او ام على ياش؟ سي دي او ام على دي تي. اذا غنلقاو هي شكون؟ هي ار بوين سويفون او ار بلس ار دي تيتا سور دي تي هي تيتا بوين سويفون تيتا بلس ار سينوس تيتا في بوين سويفون او في. داكوغ. Et voilà, l'accélération n'est pas utile. Ça marche donc كنعطيوها لكم. Ça veut dire لا ما تصدعوا راسكم. اذا هنايا كنكونوا درنا شنو؟ درنا لي رابيل في سيستيم دي كوردوني اون توت اونتي وزدنا شنو هما لي فورميل ا روتونيغ. هادو هما لي بلوك ا روتونيغ. دونك تقدروا ديروا شنو تامبريمو ولا ديروا كابتور ديكرون ديال هادشي اللي عندنا تري امبورطون. صافي. وكل مره في اي اكزرسيس حاولوا تجبدوها قدامكم باش تحسبوا لي فيتاس لي او ام دي او ام لي اكسليراسيون اكسيتيرا. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا ومرحبا بكم معنا في لي دو سونتر في الرباط وفي قنيطره. والناس اللي هما بعاد على الرباط وقنيطره كاين ديستونسيال. الوغ بون كوراج اي بيانفونو والله يوفق. Audio Jungle.